عسلامة ومرحبا بكم في قناتي مطبخ عبورة. ان شاء الله تكونوا بألف خير وصحة وعافية. جيتكم بأبن طريقة تعملوا بها اليويو، صدقوني بنا على بنا، تبعوني بالطبيعة. توا باش نبداو باش نعمل ارطل يايو ما يعادل 500 غرام، باش نستحقوا عليها زوز بيض وواحدة سكر vanillé كما تشوفوا ما يعادل 7 غرامات. وهوني عندنا الكاس دي روليكس هذايا نصف كاس. احنا في تونس عندنا الكاس هذاك اللي هو يرفع 100 مليلتر، شطره معناها 50 غرام سكر. كما تشوفوا حطيت شوية عطرشيه، حطيت نصف كاس كيف العادة حليب، وكأس أكثر من نصف شوية زيت نباتي. معناها عندنا نصف كأس سكر، نصف كأس حليب، شوية عطرشية، وأكثر من نصف شوية زيت نباتي. بالطبيعة هوني تويكا عندي ارطل الفارينة، باش نستحقوا ارطل الفارينة عليها زوز بكوات خميرة مرطبات ما يعادل 14 غرام. كما تشوفوا هذايا ارطل بالضبط بمقادير مضبوطة 100%. وانتم كان بالطبيعة الفارينة تشرب شوية، عينكم ميزانكم، ما تحطوش الرطل الكليكا، ابداو خلطوا بشوية بشوية. المهم ما يعادل هكاك الرطل، ازيد شوية انقص شوية انتم وبالطبيعة والفارينة اللي تشرب ولا لا. عليها زوز بكوات خميرة مرطبات كما تشوفوا قلت لكم 14 غرام. وتويكا باش ندمجوهم بالكدا بالكدا. وبالطبيعه انتم ما تنساوش الاشتراك في القناة وتفعيل زر الجرس باش يوصلكم مني كل جديد، باش تشجعوني وتدعموني، وانا ديما نجيب لكم الوصفات السهلة وسريعة التحضير. كما تشوفوا تويكا القوام نتاعها هكايا، ما نخليوهاش ترتاح جملة. توا باش نبداو نحلوها. كما تشوفوا تويكا الرشوا الفارينه وباش نحلها لا تكون جويده برشا ولا تكون خشينه برشا، اتو نوريكم كيفاش تلقاها. بالطبيعة انا هوني ما وريتكمش الحقيقة الشحور هبطته لكم قبل في القناة. نحطوا كيلتين سكر عليهم كيلة ماء، ونحطوا شوية عطرشيه في الاخر بعد ما معناها نقولوا احنا يطيب، نحطوا شوية عطرشيه وبالطبيعه شوية ليمون. عندي في القناة هكا ادخلوا تفرجوا فيها، سهلة على الاخر. كيما تشوفوا تويكا باش ما تلصقلناش في الطاولة اللي تخدموا فيها، نطرشوا الفارينه شوية اكا مش برشا. الحقيقة انا عملتها طرية شوي، مش طرية معناها باش كي تتحل ما تلصقليش. وكيما تشوفوا توا خذيت القالب نتاع اليويو باش نبدا نحضر الكعبات. الحقيقة حضرتهم الكوليكا وبعد بديت نقلي فيهم. كيما c'est bon معناها قريبه كي تحضروا الكعبات الكوليكا تحطوا الزيت يسخن، وبطبيعة تحطوهم في زيت يبدا سخون بالكدا بالكدا باش ما تشربش الزيت وتجيكم هكايا معناها شاربه الزيت تبدا ماسطه. تويكا باش نوريكم الكعبة كيفاش تلقاها، تبدا مش خشينه برشا الحقيقة، باش بعد هي déjà بالخميره باش معناها تفوج لكم شوية، تبدا مزيانه على الاخر، ما تبداش هكايا مسكره على بعضها هكا. تبدا شوفوا كيفاش ما شاء الله جت الحقيقة هكايا كيما نحب انا بالضبط. وصدقوني البنة موجودة 1000%، نودكم ولا نشهيكم، صدقوني recette تعمل الكيف. كيما تشوفوا حضرت ال quantité الكوليكا، وتوا باش نحط الزيت تلقاه سخون على الاخر. كيما تشوفوا حطيت تحطوا فيه اي حاجة تحبوا طيبوا فيها، يبدا هكا عندكم quantité زيت هكا بزيت باش ما تقليوهاش على شوية زيت الحقيقة. وتوا باش نحطهم كيما تشوفوا هكايا كي يحمروا تقلبوهم كيما تشوفوا تويكا يبداو يحمروا هكايا، تقلبوهم وتخليوهم اللون نتاعهم هكايا كيما تنوريكم بعد كيفاه باش تبدا هكايا. الحقيقة منظرها يبدا مزيان ومن داخل تلقاها طايبه. بالطبيعة فيسع فيسع ما يطيب لكم الحقيقة، ارطل ما يشدش اليدين جملة، ما يعادل معناها 500 غرام كيما تشوفوا توا. وتحطوا الشحور يبدا سخون على الاخر، déjà انا دوما سكرت عليه هكايا سخنته، دوما سكرت عليه يبدا هك مازال حتى يغلي direct من الزيت، تحطوهم في الشحور يبدا سخون. وبالطبيعه تخليوهم هكاكا مش برشا الحقيقة، 30 ثانية le max، تحطوهم تخلطوا بالكدا. وبعد باش نزينهم انا بالجلجلان، تنجموا تزينوا بالفستق باللوز باللي عندكم الحقيقة. كما تشوفوا انا بالجلجلان هوني. وكيف العادة تزيدوا تعاودوا تقليو على نار سخونة، وبعد تحطوه في الشحور وبعد تزينوا. بالطبيعة كان عجبكم الفيديو ما تنساوش باش تخليوا لي commentaire وتفرحوا بيا، الحقيقة ديما فرحانين بيا، يعطيكم الصحة. الحقيقة قداش نحبكم على الاخر، ياسر تشجعوني. وكيف العادة كيما هوني كما تشوفوا كي حمار تقلبوه، وكا شفتوا اللون نتاعو كيفاه يبدا هكايا كالذهبي شوية، هكايا اغمق بالذهبي شوية، marron هكا مش غامق برشا. تلقاه محليه. اما كي تلقاه اكثر معناها ردوا بالكم معناها تحرقوه، تنساو معناها تقولوا خلينا نضجوه، راهو ما يجيش هشوش برشا. وكيف تشوفوا تويكا من السخانه direct الشحور يبدا سخون. شوفوا كيفاه على ما سخون الشحور تبدا تشتش فيه، مش معناها شحور عليه الغاز يغلي راهو. وتوا طلعوه كيف العادة باش نعاود نزين شوية بالجلجلين. وهوني انا ما بقى كان نقول لكم ان شاء الله في الفيديو الجاي، ان شاء الله يعجبكم الفيديو متاعي وان شاء الله يعجبكم المحتوى متاعي. وانا لليوم ما بقى كان نقول لكم bye bye، كملوا تفرجوا في راحتكم و bye bye.